سلام البنات، اش راح تكونوا كامل بخير. راني جيت اليوم بفيديو جديده تاع كيفاش نجوز نهاري نهار الجمعه. النهار اللي كامل الناس في الدار يتو ما كان لا خدمه لا والو، جوست لو repos. لا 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 نو vendredi عند les Algériens c'est pas du repos plutôt c'est du ménage. بون بلا ما نطول عليكم نبداو لا فيديو. بيان سور نوض صباح ما نوضش بكري 9 هكاك. شت الحال راهو بزاف شباب، وي كي طيح الشتا بور موا الحال بزاف شباب. قلت والله غير نهبط للجاردان ندير البتي داج تاعي وناكلو تما لتحت. نخليكم تسمعوا شويه الصوت تاع الشتا. ودوكا نروح نطيب الفطور. جاب بابا الطون دونك حنطيبه الطون. نروح نبدا بلا ماريناد تاعو، راح نديروه في لو فور. بو لا ماريناد نسحق الزيت، لا موطارد، سيترون، لي زيبيس، نسحق ملح، فلفل كحل، توم بودر ولا ديرو توم نورمال، انا ما عنديش دير توم بودر. و بيان سور لانغريديون برينسيپال ولا ليبيس برينسيپال سي الكمون. دونك نخلط الزيت تاعي مع لا موطارد، نخلط كلش على ضربه، نزيد لي زيبيس و سيترون. ابري نحكم الطون هذاك نديرو هكا دي تري باش تدخلو بيان لا ماريناد لداخل. وندير هذيك لا ماريناد تاعي نديرلو بيان لا ماريناد. على بالكم البنات هاد لا روسيت بزاف بنينه غراف. دايوغ توجور كي يجي بابا الحوت ولا نحب توجور نديرو بهاد لا فاصون باسكو سي تري بون اي تري جوتو. هنا كي كملت نخليهم دوطخ بار، نجيب البلا تاعي اللي يدخل الفور. حندير بلي ليغوم، ندير لي زونيون، لا طوماط والفلفل. الوغ هنا لونيون قطعته اون رونديل، نفتحهم كامل هكا. نسبك فيه في لو بلا باسكو هو اللي يعطل باش يطيب. نديرلو شويه ملح، فلفل كحل والكمون. لا دوزيام ايتاب حنزيد الفلفل الطرشي ولا تقدروا تزيدوا ميم شويه تاع فلفل حار الا تحبوا يجي حار. نزيد لا ميم ايتاب لي ميم زيبيس. pour la dernière étape ندير bien sûr la tomate كيف لازم تكون هي من الفوق باسكو ابري يطلق كامل الماء تاعها، هذاك هو اللي يدير لو بون جو في لو بلا هذا. دونك كي نكمل نحط كامل لي طوماط، حنزيد كيف لي زيبيس. كي نكمل لي 3 ايتاب نحط من الفوق الطون تاعي ونحكم هذيك لا ماريناد اللي قعدت لي، نديرها شويه تاع الماء ماشي بزاف ونديرها هكا كامل في لو بلا. انsuite نزيد كالكو لاميل تاع سيترون، نغطيه بابي كويسون، بابي الومنيوم اي ديريكسيون لو فور. الوغ في لو فور غير تشوفوه طاب نحوه سينو ينشف بزاف، وخلوه هذوك لي ليغوم يكملوا يطيبوا حتى يدبالوا يولوا بيان. دونك فوالا لو بلا تاعي جلي اكومباني مع لو ري بسمتي بزاف بنين. عبكم شفتو بزاف بنين، خرجت اون تري بون صوص بيان ايبيسي بزاف هايله. ننصحكم تجربوه البنات. لو بواسون جا طايب سوا برك، ما تخلوش يطيب بزاف، لازم تخرجوه افون لي ليغوم تاعكم. و اونتر طون كي يكون يطيب هذاك البواسون ديروا شويه تاع جو هذاك من الفوق. هنا البنات على بالي ما حاش تمنوني، سي فري صافي با لونطون ملي كملت لا شامبر تاعي مي جيتي اوبليجي دو مديبلاسي. علاش؟ دوك نفهمكم. باسكو كيما شفتوا لا شامبر تاعي ما فيهاش بزاف الضوء، ما فيهاش بزاف الاضاءه. كي نحل هذاك بورت فينيتر يقابلني ديريكتومون الحيط، دوكو سا مونبيش دو فير دو بيل فوتو ولا. اي دوكو ديسيديت نروح نبدل لا شامبر. هنايا كيف طرنا وكملنا شغل كامل وقت صلاة اذن الظهر. ابخي كي كملت صلاة ما تنسوش تقراو سورة الكهف.
كي نكمل الصوره تاعي نروح ديريكتومون نسيق. فوالا انا نحب نسيق بهاد امير لو بلون بزاف هايل، لو بلو تاني بزاف هايل، و سا ديبون كل وحده واش تحب. قولوا لي في لي كومونتير نتوما واش اللي تحبوا لا سونتور اللي تحبوها. انا كي نسيق في الماء هذاك نحب نزيد شويه تاع لو فينيغر بلون. كي كملت السياق نروحو نديرو اون تري بون غوسيت اوسي للقهوه. دون لي ريسيبيون خلطت 3 بيضات مع كاس غربع تاع السكر، خلطهم بيان. زدت كاس غربع تاع الزيت، كاس غربع تاع الحليب. كاس غربع سافو دير 3 كار. فوالا هنا نزيد لافاني، ونزيد 2 كويار سوب تاع كاكاو، ونزيد تاني 2 ساشي تاع لوفور شيميك ونخلط. ودوكا سا ديبون لا فارين شحال نزيدو. دوك نوريكم انا هنا درت ان فيغ تاع لا فارين ونشوف قبل، باسكو لو ميلونج تاعنا ما لازمش يدينا بزاف ليكيد وما لازمش يجي شاد روحو تاني باش يجونا خفاف. هنايا كي درت كاس تاع لا فارين لقيت بلي مازال خص شويه، زدت نص كاس. نص كاس تاني لقيت خص شويه برك، زدت شويه. دونك اون تو سي كاس و 3 كار تاع الكاس تاع لا فارين. دونك كاس وتزيدو 3 كار فوالا باش تجيكم لا ميور تيكستور. هنايا رحت نجيب لي بيبيت دو شوكولا ما لقيتش، دوكو واش درت جبت اون طابليت تاع شوكولا دو بريفيرونس شوكولا نوار، و قسمتها كامل هكا اون بوتي مورسو وخلطها. و فوالا لو ميلونج تاعنا بلوتو هذيك لا تيكستور تاع لو ميلونج تاعنا. ensuite ندير لو ميلونج هذا في لي كيسات ديالي. ما نعمرش بزاف، ندير برك لا موتي سينو كي تنفخو في الفور يفيض. فوالا ديريكسيون لو فور، ما على باليش شحال باسكو كل وحده والفور تاعها. مي نقول لكم ما تخلوهمش ينشفوا بزاف، جوج تشوفوهم شدوا روحهم سي بون طابو نحوهم ديريكتومون. اي فوالا هنا لي مادلين تاعي كيفاش جاو روعه. جا كومباني مع اون تيزان، نحب نشرب بزاف لا تيزان تاع لا فيرفين مع العشيه. فريمون جاو بزاف هايلين، جي سوبودغي من الفوق شويه تاع لا فاني ماشي سكر كلاس. جاو فريمون مي فريمون روعه، سورتو مع لو غو تاع الشوكولا نوار لداخل بزاف بنين. فوالا البنات لا فيديو تاع اليوم كانت خفيفه ظريفه، هنا تخلص. لا بروشين فيديو ان شاء الله الا كتب ربي نوري لكم لا شامبر تاعي كيفاش رديتها، باسكو مازال بزاف حفايس. ديماكمش ابونيو لاشين تاع ياس ديزات فاميلي، واكتيفيو لا كلوش هذيك باش كل ما ندير فيديو تلحقكم لا نوتيفيكاسيون. على بروشين فوا ان شاء الله البنات، جو في دو غرو بيزو.